انتم مو عراقيين اذا ما تاكلون قمر الدين. هذا قمر الدين اصلي من العراق جاي، بس هنا بمشيغن يعني من دريم ماركت. فاحكي لنا شنو هاي الصوصات؟ عندكم هنا اعتقد هذا مال رمان. اي هذا مال صوص الرمان، هذا قمر الدين سائل. سائل. عندكم سماق. هذا حامض هيك. حلقي دا يمطق. عندكم هذا هم ما اعرف قمر الدين بس صوص. هسه حنجرب الصوصات. خلينا نسوي هيجي. خلي اجيب هاي الحمراء. اي هاي نجيب هاي الحمراء. نطمسها بهاي. نطمسها نغمزها. نطمسها نغمزها. وبهاي. انا حاخذ هاي اللي يمها. بعدين سماق. انت طمستي هاي، انا اطمس بذيكه، حطمس بهذا الصوص الاخ. هذا اطمس ويا سماق شوية. قمر الدين. طبعا هي تموت على هي الشغلات. حامضه هواية. انا تعجبني. الحموضة شو يقولون من تطلع؟ من الإذان. من الإذان تطلع حموضة. من الإذان. تعال هذا بعد. بس طيبة هواية، يعني إذا أنتم تحبون الحموضة أنصحكم تجربوها. تجربوها هذا.